السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم طلاب وطالبات معهد الكريم الأزهري الصف الرابع الابتدائي. إن شاء الله النهاردة الدرس الثاني وهو درس الإسكندرية عروس البحر المتوسط. طبعا ده يا حبايبي الجزء الثاني من الدرس. احنا خدنا قبل كده اسكندرية عروس البحر المتوسط، بس أخدنا الجزء الأول من الدرس. هنستكمل مع بعض الجزء الثاني، وهنتذكر برضو مع بعض ايه اللي جه في الجزء الاول عشان نربط الجزء الاول بالثاني ونربط الدرس كامل مع بعض. يلا بينا نبدا. بسم الله. اول حاجه يا حبايبي الفكره العامه للموضوع، يعني الدرس بتاع النهارده اللي انا اتكلمت عليه النهارده والجزء اللي فات، الاسكندريه عروس البحر المتوسط. قلنا ان مدينه الاسكندريه بتضم، يعني بتحتوي على اثار فرعونيه ويونانيه ورومانية وقبطية وإسلامية. يبقى أنا أستنتج من الكلام ده إيه؟ أستنتج إن مصر بها أنواع متعددة من الآثار، مش مرتبطة بعصر معين بس، لا فيها تنوع في الآثار اللي موجودة في مدينة الإسكندرية. قلنا فرعونية ويونانية ورومانية وقبطية وإسلامية، يعني في تنوع في الإيه؟ في الآثار على مر العصور. وقلت إن المعالم السياحية أو أشهر المعالم السياحية أو الأماكن السياحية الموجودة في الإسكندرية قلعة قايتباي، متحف الأحياء المائية، المتحف الروماني، المسرح الروماني، ومكتبة الإسكندرية. وهنتكلم برضو على الآثار الإسلامية اللي موجودة في الإسكندرية. عندي إيه آثار إسلامية أو مرتبطة بالعصر الإسلامي أو بالدين الإسلامي؟ أكيد مساجد. عندي مسجدين. طبعا الإسكندرية بها مساجد إيه؟ كثيرة جدا، بس أنا بتكلم عن المساجد الأثرية. المساجد الإيه؟ الأثرية. عندي مسجد أبي العباس المرسي ومسجد الإمام البصيري، وهنتكلم عنهم بالتفصيل في الدرس. عندي من الآثار القبطية بالإسكندرية كاتدرائية الكرازة المرقسية. طبعا الإسكندرية بها كنائس كثيرة، بس أنا بتكلم عن أقدم كنيسة أو أقدم مكان أثري للآثار القبطية أو بالنسبة للآثار القبطية، وهو كاتدرائية الكرازة المرقسية. يلا نكمل الدرس مع بعض. هذا قصر المنتزه يطل على شاطئ البحر. إنني أشاهد أشجارا وأحواض زهور وحدائق واسعة، وكلها بنيت على الطراز الإسلامي. انظر يا بساط الريح، هذا قصر آخر يقع وسط حدائق خلابة تنتشر حوله تماثيل، وذلك قصر رأس التين. احنا اتكلمنا المرة اللي فاتت وقلنا إن بكار وهو جالس فوق بساط الريح رأى إيه؟ رأى قصورا فخمة، فقال لبساط الريح إنني أرى قصورا فخمة، هيا نحلق فوقها. فهو جه عند القصور وشاور عليه وقال هذا قصر المنتزه. يبقى إيه أول قصر عندي شافه من القصور الفخمة اللي موجودة في الإسكندرية؟ قصر المنتزه. نقوله تاني، قصر الإيه؟ المنتزه. ايه قصر المنتزه ده؟ موجود فين او مكانه فين؟ موقعه فين في الاسكندريه؟ هنقول ان هو بيطل على شاطئ البحر، بيطل على شاطئ البحر، وبه اشجار واحواض زهور وحدائق واسعه. وكمان القصر ده بني على الطراز الاسلامي، يعني بني على الشكل الاسلامي او النمط الاسلامي او التصميم الاسلامي. يعني تصميم القصر، التصميمات بتاعته والشكل بتاعه شبه الآثار الإسلامية. يبقى نقول تاني، أول قصر من القصور التي رآها بكار في الإسكندرية هو قصر المنتزه، قصر المنتزه. وهنقول إن هو بيطل على شاطئ البحر، وبه أشجار وأحواض زهور وحدائق واسعة، وكلها بنيت على الطراز الإسلامي. بعد كده قال له انظر يا بساط الريح، هذا قصر آخر. في قصر تاني. يبقى أول قصر قلنا قصر المنتزه، القصر الثاني اسمه قصر ايه؟ قصر رأس التين. اسمه قصر رأس التين. فين قصر رأس التين ده؟ أين يقع برضه؟ أو موقعه فين في مدينة الإسكندرية؟ هقول يقع وسط حدائق خلابة. يقع وسط حدائق خلابة تنتشر حوله تماثيل. يعني في حوالين القصر ايه؟ حدائق وأشجار وزهور
وفي كمان حوالين القصر ايه؟ تماثيل. يبقى نقول تاني أهم القصور التي رآها بكار في مدينة الإسكندرية قصرين اتنين. أول حاجة قصر المنتزه وقصر رأس التين. قصر المنتزه وقصر رأس التين، هي دي أهم القصور التي رآها بكار في مدينة الإسكندرية. نقرأ الفقرة دي. بساط الريح. إنني أرى كنائس. هذه كاتدرائية الكراسة المرقصية في محطة الرمل، بناها أحد تلامذة السيد المسيح، وهذه كنائس أخرى ومساجد كثيرة، وهذا مسجد سيدي أبي العباس المرسي، وهذه مئذنته الشاهقة الارتفاع وقبابه الأربع، وهذا مسجد الإمام البوصيري، وهذه مساجد أخرى. حقا إن مدينة الإسكندرية عروس البحر المتوسط. نشرح الحتة دي أو الفقرة دي. بساط الريح بيتكلم مع بكار وبيقول له إنني أرى كنائس، يعني أنا شايف كنائس كثيرة. هذه كاتدرائية الكرازة المرقصية. يبقى الكنيسة اللي شايفها دي الأثرية اللي احنا قلنا عليها اسمها ايه؟ كاتدرائية الكرازة المرقصية. هي اسمها صعب تقيل شوية، بس لما نكرره كتير هيبقى سهل علينا. طبعا ده سؤال مهم وبيجي في الامتحان. ما أهم الكنائس الأثرية التي رآها بكار في الإسكندرية؟ يبقى لازم نحفظ اسمها. يبقى الكنيسة اسمها ايه؟ كاتدرائية الكرازة المرقصية. طيب موجودة فين الكنيسة دي؟ موجودة في محطة الرمل. موجودة في محطة الرمل. طبعا محطة الرمل ده مكان في مدينة الإسكندرية اسمه محطة الرمل. طيب مين اللي بناها؟ مين اللي بنى الكنيسة دي أو الكاتدرائية دي؟ بناها أحد تلامذة السيد المسيح. مش السيد المسيح اللي بناها، لا ده أحد التلاميذ بتوعه، يعني أحد تلامذته هو اللي بناها. طبعا ده من عصر إيه؟ أيام سيدنا المسيح، من عصر قديم جدا. وهذه كنائس أخرى، يعني في كنائس ثانية في الإسكندرية إيه؟ كثيرة. ومساجد كثيرة، عندي مساجد كتير جدا في الإسكندرية. طبعا كل بلد فيها مساجد كتيرة، بس أنا بتكلم على المساجد الإيه؟ الأثرية التاريخية اللي موجودة بقالها زمن كبير أو لها أثر عظيم. زي مسجد إيه؟ نحفظ أسماء المسجدين. مسجد سيدي أبي العباس المرسي. نقوله تاني، مسجد سيدي أبي العباس المرسي، وهذه مئذنته الشاهقة الارتفاع وقبابه الأربع. يعني مسجد سيدي أبي العباس المرسي ده المئذنة بتاعة المسجد مرتفعة جدا، شاهقة الارتفاع يعني مرتفعة جدا أو عالية جدا، وقبابه الأربع، يعني المسجد ليه 4 قباب، 4 قباب وليس قبة واحدة. طب المسجد الثاني اسمه مسجد الإمام البوصيري. وهذه مساجد أخرى، زي ما قلنا في مساجد كتيرة في الإسكندرية. يبقى نقول أهم مسجدين الموجودين في الإسكندرية مسجد سيدي أبي العباس المرسي ومسجد الإمام البوصيري. تاني، مسجد سيدي أبي العباس المرسي ومسجد الإمام البوصيري. أهم الكنائس كنيسة كاتدرائية الكرازة المرقصية، وقلنا إن هي موجودة في محطة الرمل وبناها أحد تلامذة السيد المسيح. في الآخر بكار أو بساط الريح بيقول حقا إن مدينة الإسكندرية عروس البحر المتوسط. ليه سمينا مدينة الإسكندرية عروس البحر المتوسط؟ ليه؟ سميناها عروس لأنها مدينة جميلة، لأنها مدينة جميلة. طب البحر المتوسط ليه؟ لأنها تقع على البحر المتوسط. يبقى لماذا سميت مدينة الإسكندرية عروس البحر المتوسط؟ هقول لأنها مدينة جميلة وبها آثار أو بها أماكن أثرية وموجودة أو تقع على البحر الأبيض المتوسط. هنتكلم دلوقتي على اللغويات أو المفردات اللي موجودة في الدرس. نحفظ مع بعض كده اللغويات بتاعتنا. فخمة معناها عظيمة، فخمة عظيمة القدر. طب مضاد فخمة إيه؟ حقيرة، مضادها حقيرة. غناء، غناء إنني أرى حدائق غناء. يعني إيه حدائق غناء؟ يعني بتغني؟ أكيد لأ، الحدائق غناء جاية من كلمة غنية. الحديقة لما بتكون غنية يعني بيكون مزروعة فيها زرع كتير وشجر وورود وأزهار، عشان كده سميناها حدائق غناء. يبقى غناء
معناها كثيرة الشجر. هيا تعالى نحلق نطير، مضادها نهبط. يطل يشرف، يطل يشرف. أشاهد أرى. الطراز النمط أو الشكل أو التصميم زي ما أنا قلت. خلابة شديدة الجمال. الشاهقة العالية أو المرتفعة. طب مضادها إيه؟ المنخفضة. كباب مفردها قبة. حقا معناها صدقا. محطة جمعها محطات. مسجد جمعها مساجد. مسجد مساجد. كثيرة جمعها كثيرات. كنيسة جمعها كنائس. تلامذة مفردها تلميذ. رأس جمعها رؤوس. مئذنة جمعها مآذن. عروس جمعها عرائس. واسعة مضادها ضيقة. كثيرة مضادها قليلة. حقا مضادها باطلا. حقا مضادها ايه؟ باطلا. زي ما متعودين يا حبايبي بعد كل درس بنجيب الملخص بتاعه في صورة سؤال وإجابة. اذكر اسم قصرين شاهدهما بكار في الإسكندرية. ايه أهم القصور التي رآها بكار في الإسكندرية؟ قلنا في مدينة الإسكندرية في قصرين اتنين. قلنا ايه؟ قصر المنتزه وقصر رأس التين. يلا نحفظها مع بعض تاني. قصر المنتزه وقصر رأس التين. السؤال الثاني، أين تقع كاتدرائية الكرازة المرقسية ومن الذي بناها؟ موجودة فين؟ قلنا إنها موجودة في محطة الرمل. يبقى تقع كاتدرائية الكرازة المرقسية في محطة الرمل. مين اللي بناها؟ بناها أحد تلامذة السيد المسيح. ما أهم المساجد في الإسكندرية؟ إحنا قلنا مسجدين اتنين موجودين في الإسكندرية أثريين. إيه هم المسجدين؟ مسجد أبي العباس المرسي. مسجد أبي العباس المرسي. ومسجد الإمام البصيري. ومسجد الإمام البصيري. آخر سؤال، لماذا سميت الإسكندرية عروس البحر المتوسط؟ لماذا سميت الإسكندرية عروس البحر المتوسط؟ قلتها قبل كده وأنا بشرح. يبقى سميناها عروس ليه؟ هنقول لأنها مدينة جميلة أو لجمالها وجمال موقعها وكثرة معالمها الأثرية كالقصور والمساجد والكنائس. وكمان أقول لأنها تقع على البحر المتوسط. ممكن نختصر الإجابة دي كلها ونقول سميت مدينة الإسكندرية بعروس البحر المتوسط لأنها مدينة جميلة تقع على شاطئ البحر المتوسط. كده يا حبايبي نكون انتهينا من درس الإسكندرية عروس البحر المتوسط ولخصناه وقرأناه واستخرجنا اللغويات بتاعتنا. وكده الدرس انتهى. استنوني إن شاء الله في درس جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.